خلونا نحكي هالكلمتين ونتفق على شغله. لكل شخص عم بيطلع يحكي انه انا عم بعمل فتنة، روح تفرج على السوشيال ميديا بتعرف مين عم بيعمل فتنة. انا شخص بحكي عن ايماني، بحكي عن الانجيل المقدس يلي بيعلمنا الرب يسوع المسيح عن تعاليمه، وكل شي كلام الله بحكيها، وبدافع عن ايماني. ما بخلي حدا يحكي كلام طالع نازل. بس نقطع السطر، بغض النظر روح شوف الطوائف، الناس كيف عم تعلق وعم تشتم بعض. بحياتي ما شتمت حدا، بالعكس انا شخص بطلع بحكي وبدافع عن ايماني، وكل شي غلط بشوفه بعيني بحكي عنه، مع احترامي لجميع الاديان والطوائف. ما حدا يبعت لي بال comments هيدي فتنة، هيدي هيك، ما خص خيي، مش هيك الفتنة. روح اتعلم الفتنة كيف، اذا حابب كتير تعرف الفتنة كيف بتصير. نحن اولاد الرب، نحن جنود الرب، نحن ابناء القيامة. ما منسيء العالم، ما منسيء الناس، ما منأذي العالم. نحن نطلع نحكي كلام الرب كيف بيكون طريق الحق والحياة فقط لا غير. انت ما عجبك فيك تعمل الغاء متابعة، او فيك ما تتفرج على اي فيديو بنزلها انا. مع احترامي للجميع، بحبكن كتير. باسم الاب والابن روح القدس اله واحد امين. بحبكن.